اليوم في شنو هي الحكايه؟ باش نحكي لكم على بلاصه وقريه تسميت على مزيغ وتربطت بها برشا عادات وبرشا تقاليد. البلاصه ذي معبيه بالحكايات ومعبيه بالحكايات المزيانه ياسر. البلاصه ذي التو القريه قاعده لغز، فما برشا عباد ما يعرفوش كيفاش تبنات وكيفاش تعملت. القريه هذه هي الزريبه العليا. اي يا سيدك بس سيدك، بالنسبه للزريبه فما ثلاثه نظريات تفسرها. الاولى حكيوا عليها عبد الرحمن جيجا ويليام ماركيز، اللي قالوا فما ثلاثه خوات جاوا من المغرب في القرن 17 وحبوا يركشوا في بلايص عاليه ومتركنه. دونك واحد فيهم ركش في تكرونه، الاخر ركش في جرادو، والثالث ركش لهنا في الزريبه العليا، وحكيوا بيناتهم بالدخان كان فما حاجه اورجونت ولا حاجتهم بها. النظريه الثانيه حكى عليها جون ديسبوار في كتابه تونس الشرقيه، اللي قال انه فما مجموعات بعد الغزو الهلالي في القرن 11 جاوا لهنا وسكنوا في الزريبه العليا على خاطرها بلاصه عاليه كيف ما باش تشوفوا وتطل على البلايص اللي دايره بها الكل. النظريه الثالثه والاخرى نعرفوها العباد الكل، اللي تقول انه الزريبه العليا امازيغيه الاصل وعاشوا فيها برشا جيل، وعلى ذاك كيف ما نشوفوا حتى الاركيتكتور فيرناكولير نتاعها والامبلاسمون اللي هو عالي ويطل على البلايص اللي دايره بها الكل. بعد ما نشوفوا الزريبه العليا بلاصه مزيانه ومشرها كيف هناك، السؤال يخطرنا في مخاخنا يمكن علاش العباد اللي كانت تسكن لهنا خليتها ومشيت. بون يا جماعه، كيف ما قلت لكم الزريبه راهي حكايتها حكايه، مع انه تظهر صعيبه وكاسحه العيشه فيها، انه الزريبه كانت فيها ايكو سيستيم خلى العباد اللي تسكن فيها عندها اوتو سوفيزونس نتاع ماكله وشراب. في كتاب محمد بن عثمان الحشاشي اسمه العادات والتقاليد التونسيه قال انه الزريبه المنطقه ذي كانت معروفه تربية النحل والمعيز، وكان عندها القمح والشعير والفحم والنسيج، وكان عندها زادة العسل. وفي القرن 18 و 19 كانت تتمون في العاصمة التونسية بالحكايات هذوما الكل. بما انه الزريبة العليا كان عندها الاكتفاء الذاتي، فانه القرية ذي كان فيها بعض المقاومات اللي نتاع اسباس دو رونكونتر وين العباد تنجم تتقابل وتحكي وتاخذ كلمه وتعطي كلمه. ابار لي اسباس اللي هما البرا اللي نلقاوهم في الساحات، فما الجامع اللي نحن فيه توا واللي هو تبناه في القرن 17 اللي كان يتمثل في دور ديني وين ينجموا يتعبدوا العباد، وحتى وين ينجموا يقراوا الصغار، حتى كشلين تبنات المدرسه وبناوها الفرنسيس عام 1947. المدرسة اللي ورانا ذي واللي قراوا فيها العباد والصغار اللي كانت تسكن في الزريبة العليا لمدة سنوات وسنوات، هي كانت سبب باش العباد هبطت من الزريبة العليا للزريبة الجديدة اللي بناها بورقيبة في الستينات. بعد ما بدا بورقيبة المدينة ذي ما لقاش كيفاش يهبط الجماعة اللي كانت تسكن لهنا، دونك خرج تقرير فني في المدرسة هذيا تقول اللي هي راهي باش تطيح، وهبط الجماعة اللي كانت تسكن في الزريبة العليا للزريبة الجديدة بعد ما سكرت المدرسة هذي. أما كيف ما تشوفوا المدرسة هذي مازالت موجودة وما طاحتش ومازالوا عباد يسكنوا فيها. السبب الثاني اللي خلى سكان الزريبة العليا يهبطوا منها ويسكنوا في الزريبة الجديدة اللي بناها بورقيبة في الستينات هو المينا ذايا. المينا ذايا هو مين الفليورين. الفليورين كما تعرفوش نستخدموه في الحديد ولا في البولار. دونك المينا ذايا وفر فرص شغل كبيرة برشا ومزيانة للعباد اللي كانت تسكن في الزريبة العليا، وهو قريب برشا من الزريبة الجديدة. دونك هبطوا من الزريبة العليا سكان غاديكا وسكنوا في الزريبة الجديدة وخدموا في المينا ذايا اللي هو يخدم في 400 شخص.
400 شخص، يعني نحكيو على 400 عائلة وحاجة ما هيش شوية بالكل. دونك المينا ذا قاعد يخدم حتى شي 1992، سكر من بعدها وكيف ما نشوفوا توا ولا مهجور.